في مصر ومع أوائل مارس لعام 2021 انطلقت حملة التطعيم ضد فيروس كورونا، وقدرت مصر توفر كل اللقاحات المطروحة حول العالم تقريبا. التطعيم الصيني سينوفاك، والتطعيم الصيني ابتكارا والمصنع حاليا في مصر سينوفارم، والتطعيم الانجليزي ابتكارا والمصنع في الهند كوفيشيلد التابع لاسترازينيكا، والتطعيم الروسي سبوتنيك، واللقاحات امريكيه الصنع التابعه لشركه جونسون اند جونسون والتابعه لشركه فايزر والتابعه لشركه موديرنا اللي اتعملت بالتعاون مع مختبرات بايوتيك الالمانيه. حملة التطعيم ضد فيروس كورونا هي الأكبر حتى الآن في التاريخ. أكثر من 4 مليار جرعة تم منحهم والتطعيم بيهم لسكان الأرض، وده ما يقترب من نصف سكان العالم البالغ عددهم حوالي 8 مليار نسمة. وفي مصر وحسب آخر تقرير صدر عن وزارة الصحة ما يقرب من 26 مليون مواطن مصري تلقى اللقاح حتى الآن، يعني ما يقترب من ربع تعداد سكان مصر، وده بالمناسبة عدد قليل ونسبة مش مطمئنة الحقيقة. اللقاحات كلها مشتركة في الأعراض الجانبية البسيطة اللي بتحصل خلال 48 ساعة من تلقي التطعيم، وغالبا بتزول بعد الفترة دي، ما بين احمرار وتورم مكان الحقن، آلام في العضلات والمفاصل وعظام الجسم، ارتفاع درجة الحرارة، تكسير الجسم، أحيانا زفزفة، وحدوث ميل إلى الغثيان أو القيء في بعض الحالات. ونادرا ما بتحصل أعراض تحسس زي تورم في العينين أو الشفتين أو اليدين. وزي ما شفنا كلنا إن لكل لقاح طرح حول العالم ونزل مصر أعراض جانبية بتختلف اختلافات طفيفة، لكنها في النهاية بتختفي بعد فترة من تلقي التطعيم. المشكلة إن بعض الأعراض الجانبية كانت خطيرة ومهددة للحياة. فاللقاحات مثلا اللي بتعتمد على تقنية ال mRNA وجدوا إنها بتسبب التهاب في عضلة القلب، مايوكاردايتس، أو التهاب في السائل اللي بيحيط غشاء عضلة القلب واللي بيسمى بيريكاردايتس. اللقاحات دي هي لقاحات فايزر وموديرنا زي ما قلنا اللي بتعتمد على تقنية الماسنجر ار ان اي. وقالت وكالة الأدوية الأوروبية إن العرض ده أكثر شيوعا عند الرجال الأصغر سنا، وبيحصل غالبا بعد تلقي الجرعة الثانية من اللقاح، وبتبقى الأعراض الدالة على التهاب عضلة القلب كاردايتس زي ما قلنا، أو غشاء التمور المحيط بعضلة القلب والمسمى بالتمور. بتبقى الأعراض دي ما بين آلام في عظام الصدر، وضيق في التنفس، وخفقان أو تذبذب في ضربات القلب. لكن بصراحة الموضوع مش مقلق، لأن حسب إحصائيات الوكالة الأوروبية للأدوية فإن العرض ده واللي ظهر على اللي تلقوا لقاح فايزر أو موديرنا كانت نسب بسيطة جدا ونادرة جدا. فمثلا اللي تلقوا لقاح فايزر وجدوا ما بين 177 مليون واحد تلقوا التطعيم 145 حالة أصيبت بالتهاب عضلة القلب. في لقاح فايزر وجدوا ما بين 177 مليون واحد تلقوا اللقاح لقوا عدد حالات 145 بس جالهم التهاب في عضلة القلب، و138 واحد جالهم التهاب في غشاء التمور. طبعا دي أعداد قليلة جدا ونسبة بسيطة جدا لما تقارن بالعدد الإجمالي اللي تلقى النوع ده من التطعيم. نفس الحال بالنسبة للناس اللي تلقت لقاح موديرنا، كانت النسبة بسيطة جدا ونادرة جدا. ما بين 20 مليون واحد تلقوا التطعيم حصل 19 حالة التهاب بعضلة قلب و19 حالة التهاب بغشاء التمور. ده بالنسبة للقاحات اللي اعتمدت على تقنية ال mRNA. أما بالنسبة للقاحات اللي اعتمدت على تقنية الفيروس المعدل وراثيا زي لقاح أسترازينيكا ولقاح سبوتنيك الروسي ولقاح طبعا جونسون أند جونسون، فوجدوا ارتباط ما بين الحصول على التطعيم ده وحدوث بعض الجلطات الدموية، وكنا اتكلمنا بالتفصيل في حلقة قبل كده عن الموضوع ده. أما بالنسبة للقاحات اللي اعتمدت على التقنية الكلاسيكية القديمة وهي استخدام فيروس معطل سواء ميت أو مضعف، فكانت المشكلة في نسبة الحماية اللي بتوفرها. كانت النسبة ضعيفة جدا بالمقارنة ببقية اللقاحات. والمطعمين بالنوع ده من اللقاحات اللي هي اللقاحات الصينية المعتمدة على التقنية القديمة سينوفاك وسينوفارم
لقوا إن الاستجابة المناعية والأجسام المضادة اللي أفرزت من أجسامهم قليلة بالمقارنة باللقاحات التانية. طيب أنا بقول كده ليه؟ عشان أخوف الناس من التطعيم. لقاحات بتعمل جلطات، ولقاحات بتعمل التهاب في عضلة القلب، ولقاحات غير فعالة. لا أبدا، بالعكس، أنا بقول لكم كلنا لازم نطعم، وده عشان 3 حاجات. الحاجة الأولى، بأكد إن الفايدة من تلقي اللقاح هي مش منع الإصابة. منع الإصابة هيجي في المقام الأول بالإجراءات الاحترازية اللي كلنا لازم نحافظ عليها حتى بعد تلقي اللقاح. الفايدة الحقيقية من التطعيم هي منع ظهور الأعراض الشديدة عند الإصابة بالفيروس لا قدر الله. التطعيم بيوفر نسبة حماية تفوق ال 90% أيا كان نوع اللقاح، وبالتالي ضد الأعراض الشديدة والمتوسطة. وبالتالي لو حصلت الإصابة لا قدر الله ما بتحتاجش تدخل عناية مركزة، وما بتحتاجش تقعد على جهاز التنفس الصناعي. وزي ما قلت، كل اللقاحات ايا كان نوعها بتوفر الحمايه دي بنسبه تفوق ال 90%، حتى اللقاحات الصينيه. تاني حاجه، ان الاعراض الجانبيه اللي بتحصل بعد التطعيم بنسبه 98% بتكون بسيطه وبنقدر نتحملها وبنتجاوزها بعد حوالي 48 ساعه. المضاعفات الخطيره اللي لا تتجاوز نسبتها 1% او اقل بتكون نادرة الحدوث جدا. وكل المنظمات الصحية أعلنت أنه مع عدم تلقي التطعيم نسبة المخاطر والتعرض للإصابة والمضاعفات اللي ممكن تحصل من الإصابة تفوق بكثير جدا مخاطر تلقي التطعيم وحدوث آثار جانبية منه. يعني لو ما خدناش تطعيم بنكون في خطورة أكبر من إننا ناخد التطعيم بكتير جدا. تالت حاجة خلتنا نتكلم عن الأعراض الجانبية الخطيرة دي هو إننا ناخد بالنا إن عند تلقي اللقاح نختار اللقاح الأكثر تناسبًا مع حالتنا الصحية بالرجوع للأطباء المختصين. حسب المعلومات المتوفرة والمتاحة مفروض إن إحنا نختار اللقاح اللي يتناسب مع سننا وظروفنا المرضية. وفي نفس الوقت لازم نكون على قناعة إن مفيش لقاح كامل تم تصنيعه حتى الآن وخالي من أي عيوب أو آثار جانبية. بس في نفس الوقت مهم جدا نكون عارفين إن كل اللقاحات المطروحة حول العالم اجتازت كل اختبارات الأمان والفاعلية، وبالتالي نسب حدوث المضاعفات منها بتبقى خارجة عن الإرادة، وبتحصل زي ما بيحصل من أي دواء ممكن ناخده موجود بقاله سنين في الأسواق. وفي نفس الوقت نبقى عارفين إن كل اللقاحات المطروحة حول العالم بما فيها اللقاحات الموجودة جوه مصر اجتازت كل اختبارات السلامة والأمان والفاعلية اللي تأهلها عشان تكون متاحة للتعاطي. وده اللي صرحت بيه وكالة الأدوية الأوروبية لما قالت إن فرصة حدوث مضاعفات خطيرة مهددة للحياة جراء تلقي أي من تطعيمات كورونا منخفضة للغاية، لكن لازم تكون على دراية كاملة بكل الآثار الجانبية والمضاعفات الخطيرة لأي لقاح حتى يتم المساعدة في التعافي وتجنب الآثار الخطيرة. أما هيئة سلامة الأدوية فقالت إن فوائد تلقي لقاح كوفيد تفوق بكثير جدا أي مخاطر محتملة من تلقيه. بكده تكون خلصت حلقتنا النهارده. بتمنى لكم دايما كل الصحة والسعادة، وبتمنى استمرار دعمكم لينا. دمتم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.